إذن الآن سوف نرى طريقة حساب الجداء السلمي. Il s'appelle produit scalaire. produit scalaire هو الجداء السلمي في الفضاء. إذن بالنسبة لهذه طريقة العمل غادي نعتبرو لتكون U ذات إحداثيات A B C و V ذات الإحداث A ' B ' C' متجهتين من الفضاء. إذن لحساب الجداء السلمي بين المتجهتين غادي تتبعوا الخطوات التالية اللي غادي نوريكم الله يرضي عليكم. دونك المتجه U سكالير متجهة V. إذن لحساب الجداء السلمي هنا بالنسبة للمتجه U الإحداثيات ديالها A B C. سكالير الإحداثيات المتجه V A B C'. كيف ما تلاحظوا كتبنا المحتوى ديال هاد المتجهتين بالنسبة للجداء السلمي بين المتجهتين لحساب الجداء السلمي. إذن غادي تستعملوا الطريقة التالية. غادي نلقاو 3 أجزاء، 1 زائد الجزء الثاني زائد الجزء الثالث. بالنسبة للجزء الأول لحساب الجداء السلمي هو الجداء بين الأفصول في الأفصول، يعني A فوا A بريم، A فوا A بريم هي A بريم، B فوا B بريم يحسب B بريم، زائد C بريم. إذن لحساب الجداء السلمي بين متجهتين الله يرضي عليكم هو جداء الأفصولين البرودوي دو زابسيس زائد جداء الأرتوبين برودوي دو زوردوني زائد جداء الأنسوبين برودوي دو كوتي. داكوغ. إذن غنستعملو مثلا نعتبرو المتجه U كمثال. المتجه U ذات إحداثيات مثلا باغ اكزومبل ناخدو المتجه U ذات إحداثيات 1 2 3 و المتجه V ذات الإحداثيات ناقص 3 4 1. إذن لحساب الجداء السلمي بين المتجهتين غادي نتبعو الخطوة اللي شفنا في الدرس اللي هو هاد المجموع هذا. إذن المتجه U سكالير متجه V يساوي تنضربو الأفصولين 1 في بين قوسين ناقص 3. علاش درت بين قوسين؟ نظرا لوجود عدد سالب غنضربوه في واحد العدد باش ما نخلطش، حيت الا درت 1 ناقص 3 غيبان ليا بحال 1 ناقص 3 هي ناقص 2 وهذا خطأ. ردوا البال من هاد القضية هادي باش ما تطيحوش في الأخطاء. زائد ضرب الأرتوبين 2 في 4 زائد ضرب الأنسوبين 3 في 1 تساوي 1 في ناقص 3 ناقص 3 زائد 2 في 4 8 زائد 3 في 1 3. مزيان. دابا نحسبو اللي غتعطينا في آخر المطاف تساوي 8. دونك عندنا عددان متقابلان يساوي 0 تساوي 8. طريقة سهلة لحساب الجداء السلمي والله يرضي عليكم تبعوها باش ما تطيحوش في الأخطاء. نزيدو مثال آخر. دابا ناخدو مثال آخر. مثلا ناخدو المتجه U ذات الإحداثيات 5 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 2 و
في ذات الإحداثيات 4 2 9. إذن لحساب الجداء السلمي بين المتجهتين، إذن غنتبعو نفس الخطوات اللي شفنا. المتجه U سلمي المتجهة V تساوي، إذن ضرب الأرتوبين 5 فوا 4 بلس، ملي عندي موان نضرب ناقص 1 في 2، ندير ناقص 1 بين قوسين في 2 زائد نفس الشيء هنايا موان 2 entre parenthèses فوا 9 تساوي 5 في 4 20 ناقص 1 في 2 ناقص 2 مع الزائد تصبح موان 2 ناقص 2 في 8 هي ناقص 18 مع زائد ناقص 18 تساوي 20 ناقص 2 ناقص 18 تساوي كم؟ إلا خلينا 20 هنا ناقص 2 ناقص 18 ناقص 20، إذن تساوي كم؟ 0. ملاحظة مهمة جدا في هذا الإطار هذا، ملي حسبنا الجداء السلمي وجدنا أن قيمته 0 منعدمة. إذن عندما نجد الجداء السلمي يساوي 0، هذا دليل أن للمتجهتين متعامدتين، يعني المتجه U عمودي على المتجهة V. يعني عندنا واحد المتجه U هادي مثلا، والمتجه V عمودي عليها، دونك المتجهة V. دونك متجهتين متعامدتين. فوقاش يمكن نقول المتجهتين متعامدتين؟ إذا وجدنا الجداء السلمي U سكالير V يساوي 0، يساوي 0، c'est-à-dire deux vecteurs orthonormés. Deux vecteurs orthonormés. D'accord? Donc المتجهتين متعامدتين يعني الجداء السلمي يساوي 0. إذن غادي نقولو هنايا المتجهتين U و V متعامدتان أو متعامدان. المتجهتين U و V متعامدان، c'est-à-dire deux vecteurs orthonormés. Deux vecteurs orthonormés. D'accord? Bien. الآن سوف نتطرق إلى شيء آخر. سوف نتطرق إلى طريقة تحديد منظم متجهة. تحديد منظم متجهة، والمنظم كما تنسمى المنظم c'est-à-dire بحال اللي غادي نصوبو المسافة. إذن على بركة الله نشوفو طريقة تحديد أو طريقة حساب منظم متجهة. هادشي ساهل، غير ركزو معايا الله يرضي عليكم. إذن إلا خدنا المتجهة U ذات الإحداثيات A B C لحساب المنظم سي نورم دو فيكتور، منظم للمتجه U اللي هو الرمز كيفاش نحطوه. داكوغ، هو G مربع الأفصول أو كاري زائد الأرتوب أو كاري زائد الأنسوب أو كاري، وتنحسب. إذن تلاحظوا أنها غادي تكون قيمة موجبة. داكوغ، قيمتها موجبة. ناخدو مثال. مثلا إلا خدنا باغ إكزومبل مثال
باش نحسبوا منظم المتجهة U ذات الإحداثيات ديالها 1 ناقص 4 2. إذا لحساب منظم المتجهة U غنطبق القاعدة اللي تعرفنا عليها قبل قليل يساوي جذر مربع 1 أس 2 زائد بين قوسين ناقص 4 أس 2 زائد 2 أس 2 تساوي جذر مربع 1 أو كاري 1 زائد ناقص 4 بين قوسين أس 2 هذا 2 عدد زوجي تحول لنا الأعداد السالبة داخل القوس إلى أعداد موجبة. غتبقى لنا 4 أس 2 16 زائد 2 أس 2 4 تساوي جذر مربع 21. هذه الطريقة لحساب منظم متجه. إذا لحساب نعطيكم مثال آخر. إلا عطاونا إحداثية النقطة A وإحداثية النقطة B، مثلا عطاونا النقطة A ذات إحداثيات 2 7 3 و B ذات الإحداثيات 0 3 5. أنا تناخدها بدو فاصون باش ما ننساوش طريقة كتابة الإحداثيات. إذا بالنسبة للمنظم المتجهة AB، هذا إلا كنتو حسبتو إحداثية المتجه AB تديرو نفس الطريقة لحساب منظم المتجهة U. إذا اللي ما كانش عندكم ديريكتومون باش نصوبو إحداثية منظم المتجه AB هو يساوي جذر مربع ماذا فرق الأفصولين أس 2 زائد فرق الأرتوبين أس 2 زائد فرق الأنسوبين أس 2، c'est-à-dire x de point B moins x de point A au carré زائد y point B ناقص y de point A au carré زائد z de point B ناقص z de point de A أس 2 تساوي. إذا بقى لنا التطبيق العددي كما يلي: xb 0 ناقص xa و 2 au carré زائد YB 3 ناقص YA 7 au carré زائد Z de point B 5 ناقص Z de point A هي 3 أس 2 منساوش إيكال. الله يرضي عليكم من تبغيو تعوضو تأكدو واش الأعداد اللي عوضتهم واش فريمون واش هما هادوك ولا لا. إذا 0 ناقص 2 هنا تبقى لنا ناقص 2 أس 2 ناقص تمشي مع أو كاري يعني تتحول إلى قيمة موجبة 2 أو كاري تبقى لنا 4. هنا 3 ناقص 7 تعطينا ناقص 4 أس 2 زائد 5 ناقص 3 2 أس 2 تساوي جذر مربع 4 زائد 16 زائد 4 تساوي جذر مربع. إذا نحسبو هنا 4 زائد 16 20 زائد 4 24. نقدرو نكتبوها بشكل آخر هو 2 جذر مربع 6. 2 جذر مربع 6. هذه طريقة لحساب منظم المتجهة AB. بيان. إذا أخيرا غادي نشوفو دابا طريقة حساب مسافة لا
لا ديستانس بين نقطتين. إذا إلا خدنا كمثال لا ديستانس بين نقطتين، إذا لحساب المسافة إلا خدنا باغ اكزومبل عندنا بوان أ هنا بوان بي، دونك بغينا نلقاو لا ديستانس من بوان أ حتى لبوان بي، سيتادير راه هي المسافة أ بي. ومن جبنا المسافة أ بي، مسافة أ بي راه تتساوي كذلك هو المنظم المتجهة أ بي، هو منظم المتجه أ بي. وكيف ما شفنا في المثال اللي درنا بعد قليل، كيف شفنا قبل قليل، شفنا المثال اللي طرقنا ليه اللي هو المنظم المتجهة أ بي، ومنظم المتجهة أ بي عندها علاقة بالمسافة أ بي، داكوغ، عندها علاقة بماذا؟ بالمسافة أ بي. إذا حتى هنا بالنسبة للمنظم المتجه أ بي نقدروا نقولوا في الأخير تساوي هي المسافة أ بي. إذا المسافة أ بي عندها نفس العلاقة مع المنظم المتجهة أ بي اللي تتساوي كما قمنا بالمثال هو 2 جذر مربع 6. نتمنى الله يرضي لكم يكون الشرح ديالي نال الإعجاب ديالكم، وغادي توصلوا إن شاء الله بفيديوهات أخرى إن شاء الله، وتقبلوا علينا بطريقة مبسطة في شرح الدرس. ونتمنى منكم التشجيع، واللي عنده شي تعليق ولا شي نقطة ما واضحاش عنده ولا شي سؤال على شي نقطة من نقاط الدرس، يمكن له يكتب ليا مع اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله في جزء آخر من هذا الفيديو.